حضرت 7 أعمال من الأعمال الدرامية، والبطل هو البطل هالسنة. البطل هو اللي متصدر الدراما السورية وما حدا يحكي معي غير هيك. راح أحكي لكم عن هالأعمال وشو أنا حبيت وشو ممكن أكمل وشو ممكن قطعا ما راح أكمل. نسمات أيلول هي فعلا نسمات أيلول، هيك بتيجي غدارة. مش حلو، ما حبيتش العمل. حضرته من أجل صباح الجزائري الفخمة ونادين تحسين بيك. ضحك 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 زيادة على السخف، هو الكلمة الوحيدة اللي بحكيها. شو هالسخف؟ انه مسيطرين غير بالثقافة. بس المسلسل رح اكمله لانه بنحضر light خفيف لطيف، ما بعرف لوين مكمل، يمكن احب الشخصيات بعدين، ممكن احس حالنا عايشين معهم، نشوف. ليالي روكسي مش رح اتابع بعد هيك، يعني حضرت حلقتين، اعطيته فرصة، مع العلم انه حبيت اداء منى واصف، في اشي فيها هيك حسيته مميز، اول مرة بشوفه يعني حسيت في اشي غريب فيها. انا شفت المشاهد الاولى هي ودريد لحام، ودريد لحام كتير كبران، في استخفاف كتير كبير بعقل المشاهد، تحديدا مكياج الشخصيات كلها، مكياج الشخصية هاي، الحواجب. احنا بزمن ما بنضحك علينا بهاي الاشياء، ما بنضحك علينا بإشي اهبل زي هيك. تحت الأرض شفت منه حلقتين، مش عارف، عالق بشخصية أبو شهاب، مش فاهم شخصيته لسه. المكياج كمان في مشكلة كتير كبيرة، وتحديدا شيباتها. لنشوف بكمل بالدم، أكيد رح أكمل للفضول، لأنه هي نادين جابر قادرة تخلق هالفضول عند المشاهد إنه دايما يكمل العمل. تكرار بعلم الشطار. كم مرة حبت بديع أبو شقرة، كم مرة حبت بديع أبو شقرة، وكم مرة عادت نفس الشخصيات معها بالعمل. زهقنا وملينا ومحتاجين روح متجددة أكتر. أي نعم بتدخلي ممثلين، بس مش هذا المطلوب. المطلوب إنه يكون في قصة. نفس انقطع، ما بتخيل إني ممكن أرجع أحضر الحلقة الثانية. في رتم مسلسلات الدراما المشتركة اللي أنا مليت منها، ما بعرف ممكن أعطيه فرصة بعد رمضان. عابد فهد أنا زهقتك صراحة، زهقت نفس الأدوار اللي بتعملها. بدنا أعمال نصدقها، بطل في أعمال فيها روح يا جماعة، كل الأعمال نفس بعض يا حريش اليهود. سابع أرض، مسلسل جميل. كريس بشار أبدعتي بالدور وما بتشبهي سكر. إذا بتتابع هذا الفيديو أنت ما بتشبهي سكر بتاتا. ما بعرف الناس كيف ربطوا شخصيات نسائية قوية بس ما لهاش دخل بسكر. طريقتها، أدائها، هي شخصية شعبوية بس ما لهاش دخل بسكر. في تكرار في الأعمال اللي بيقدمها من 3 سنين، بس العمل بنحضر. بتخيل إذا كمان مرة تانية مع عمر أبو سعدة خلص نفس الروح. بدنا إشي مثل الندم، بدنا إشي مثل القلم حمرة، بدنا إشي يعلق معنا لفترة نتذكره، وأنا أتخيل إنه رح نتذكر البطل.